السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الأعزاء والأوفياء لقناتي، إن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. فيديو جديد ويوم جديد مع الحباب والأصدقاء العزاز، أحبائنا الكرام. كما راكم عارفين باللي شهر رمضان راه على الأبواب، نقدروا نصوموا بالأربعاء، نقدروا نصوموا بالخميس. اليوم جيت باش ننصح بعض الناس. بعض الناس راهي تشري حاجة بال double، مثلا تشري هي تسحق غير بدون واحد تاع الزيت راهي تشري زوج ثلاثة. هي تسحق في شهر رمضان شكارة تاع السميد هي راهي تجيب زوج ثلاثة. تسحق يعني حاجة كيما نقولوا بصفة عامة، تسحق حاجة واحدة بصح هي تجيب بال double، هي عليها بصحتها. لكن est-ce que جارك ولا واحد من عائلتك الى كافي، معليش، بصح الى ماشي كافي ما عندوش، ضروري تشوفي فيه، لخاطركش الله تعالى وصانا الجار. كاين ناس تقلي في اللحم والجار يشم، ما برطلها بوالو، تاكل وترمي في الزبل، حاشاكم. كاين الناس تلبس وجارها قاعد للبرد. كاين الناس شابعة وجارها جيعان. كاين ناس دفات وجارها بارد، كما نقولوا بردان. علاش؟ ما عندكمش رحمة، ما عندكمش إنسانية، ما عندكمش الإحسان. حنا في هذه الدنيا رانا غير ضياف فقط، لأن اليوم رانا فوق تراب، بعض اللحظات نقدروا نكونوا تحت تراب. شتو الدار كي تبنيو فيه بريكة مور بريكة، ياجورة مور ياجورة، هاكاك الأعمال الحسنة بشوية بشوية حتى تبنيو قصر في الجنة. أخواتي ومشاهديني الأعزاء، شوفوا الناس اللي قادر يعاون ما يبخلش. لكن مش تعاون منا وتهدر منا، مش تعطيه ياكل منا وتروح تهدر الناس منا. اللي عاونتو عاونو بالقلب الصافي، واللي عاونتو عاونو صح، راك متأكد بلي غادي تعاونو. تعاونوا على البر والتقوى ولا تتعاونوا على الإثم والعدوان. كي تصدقوا حاجة ما تعاودوهاش. شتو دوك نتوما كي راكم تشريو وتخبيو لشهر رمضان، عرفوا بلي جاركم ما عندوش واش ياكل، ولا واحد من عائلتكم ما عندوش واش ياكل، ولا قادرين تساعدوا الناس ما عندكمش جيران، ما عندكمش الناس محتاجين، سألوا، لأن كاين الناس بحاجتكم. لأن لو كان تشوف الناس اللي صح محتاجة، صدقني اللقمة ما تقدرش تحفي فمك. الناس راهي تبكي بالجوع. لأن شهر رمضان ماشي باش تاكلوا باش تشربوا، باش شهر رمضان العبادة. صح يكون واحد من الصباح حتى لليل يجوع، لكن واش يلقى ياكل؟ كاين ناس مساكن ما قدرش شتو اللقمة هذيك الصغيرة كاع اللي نتوما تحطوه مع الخبز اليابس ولا تخرجوها للعصفور ياكلها، كاين الناس ما لقدهاش. شتو نتوما هذوك الحوايج تاعكم اللي تخدموا بهم مطاشيين بالجافيل ولا مطاشيين بال produit، الناس ما لقدهاش واش تلبسها هذيك. حنا هذيك نرموها، لكن الناس لا، ما لقدهاش باش تلبسها. الناس حنا يتقطع شوية صباط نرموه، الناس تخيطها باش تلبسو. يا ناس شوفوا للناس اللي محتاجين، تديو الاجر منهم. كاين الناس تمشي بالطوموبيل في الطريق وتلقى الناس تبيع للشتا، يروحوا يشريو من عندهم باش يخلوهم يروحوا للدار باش ما يتشمخوش. هذا ثاني راهم يعاونوا فيهم. تعاونوا بيناتكم، اللي قادر يعاون ما يبخلش، اللي ما عندوش يعاون بالكلمة الطيبة وبالدعاء. لأن حنا كما نقولوا ناس خطائين، وأفضل الخطائين توابين. ياك على بالكم تقدر خوك، باباك، يماك، جارك، حبيبك، خالك، واحد من المقربين، رمضان اللي فات صاموا معاكم، لكن هذا رمضان مش حيصوموا معاكم. علاش؟ لان راهم ميتين. هكاك حنا صدقوا على الناس. انا كي نبدا نهضر في هذه المواضيع صدقوني لحمي يتشوك. علاش؟ لو كان عندي كثر من اللي عندي ما نبخل على حتى واحد، وكان نقدر نعاون الناس نعاونهم كامل. حتى كي ندير فيديو، دوك انا دايرة فيديو يقدر يوصل عند الناس واحد اخرين عندهم دراهم، هذيك ثاني تعتبر صدقه. كي يسمع الفيديو ديالها تاعي نبدا ننصح فيهم، تعتبر صدقه، ينوض ويقدر يعاون. طيب حاجة اعطي لجارك يذوق منها. ولاو العائلات بالتليفون ما يهضروش مع عائلاتهم، ولات العائلات ما يجيو لبعضاهم، ما يعرضوا بيناتهم، ما يسقسيو على بعضاهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا الناس تمشي في الطريق تشوف جارها ولا حبيبها ولا واحد من عائلتها تدور راسها وتروح. علاش هذا الشيء كامل؟ كان تروح تسقسي تلقى على والو، غير مجرد كلام قطع العائلات. هنا نقول لكم احبائنا الكرام، ان شاء الله الفيديو تاعي ما تملوش منه، يكون افاده لكم، تستقبلوا شهر رمضان بالصحة تاعكم بالخير، وتصوموه وتقدروا عليها ان شاء الله. مازلنا فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله نتكلموا عليهم، ونقول لكم كامل. تحية لكم جميعا ونستودعكم، نتلاقاو في فيديوهات اخرين. مع السلامة.